السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولة جديدة في شقتي، جولة في المطبخ. دلوقتي احنا في الطرقة، واحنا عاملين المطبخ امريكان، مفتوحة على الطرقة، لان مساحة المطبخ صغيرة، وحابة اعرض لكم افكار للمطابخ الصغيرة. تمام، احنا اخترنا يبقى المطبخ امريكاني وهو مفتوح على الطرقة. تمام، واخترنا يبقى لونه خشب، اللي هو الخشب اللي لونه بني كده. وكان في هنا الرخامة دي، الرخامة اللي هي بتاعت المطبخ الامريكاني. احنا حبينا نستغل المساحة وقفلنا ظرف من تحت. طبعا الظرف بتاخد حاجات كتيرة جدا. تمام، قفلنا هنا تحت المطبخ، طبعا تحت الحوض وحدتين. الوحدتين دول مفهومش دراج، ممكن نخزن فيهم مثلا ادوات النظافة، او مثلا اي حاجة يعني حابين من نخزنها من ادوات النظافة، مناديل او كده. ودي وحدة ادراج. وهنا دوت البوتاجاز، فوقيه شباك وفي شفاط بس احنا قافلينه. تمام، ودي وحدة فوق الحوض، في صفاية صغيرة كده. انا كنت حاطه في الحته دي اللي هي بدل التربو التربو ده حاطاه في الخزين او المعالق والشوك والحاجات دي. وانا كنت حاطه هنا التلاجة، بس لقيتها ان هي مساحتها كبيره جدا بالنسبه للمطبخ، دخلتها يعني في مكان تاني، وحسيت ان المكان كده اوسع. ممكن بعد كده اقفل الرخامة هنا او اجيب تربو تاني. حابة اعرض لكم المطبخ، ودي الطرقة. يعني انا واقفة كده شايفة هنا الريسبشن، وهو مساحته صغيرة، فاحنا دخلنا الطرقة وعملنا السيراميك دوت اللي هو على شكل الطوب الحراري، شبه الطوب الحراري اللي هو اللون الكاكاوي في البيج الفاتح. ده تصميم السيراميك بالشكل ده، شبه شوية الطوب الحراري. تمام، وفي واحدة كده فاضية ممكن يتحط فيها زرع او ما يتحطش فيها حاجة. ودي الظرف اللي فوق دي منظموها بالشكل ده. هنا مثلا البلاستيكات، مثلا هنا حلل. تمام، واخترت يبقى فيه وحدات ازاز ووحدات خشب عشان يدي شكل جمالي. وهنا مثلا في حلل، هنا وحدات صغيرة مثلا للخزين، الزيت، ملح، سكر، حاجات من دي، وحدات كده صغيرة. كل ما الوحدات الخشب في المطبخ بتبقى صغيرة بتدي شكل احلى. وهنا المطبقية. تمام، المطبقية. وطبعا في مكان للتهوية. هنا مثلا لو في وحدة مثلا الكاسات، او نحط الكاسات او فناجيل او كده بس. وده حوض الحوض ومصفى صغيرة والبوتاجاز. ودي الرخامة ممكن مثلا نستخدمها في المطبخ، او ممكن نحط كرسيين هنا يتاكل عليهم ساندويتش او فطار او غدا او حاجة. وهنا برضو الوحدة دي برضو مساحتها كبيرة، شاملة 3 وحدات. طبعا مخزنة فيها حاجات كتيرة جدا. انا عاملة الوحدات دي للخزين، مثلا حاجات مثلا اللي هي بتاعت الاطفال، اللانش بوكس مثلا، ممكن الخلاط، البطرمانات الزيادة، الحاجات دي. تمام، يعني هو المطبخ واخد كل الحاجات بتاعتي. تمام، وده شكله النهائي.
وحاطه هنا سجاده صغيره كده لونها بيتي في بيج لايقه مع المطبخ. والتربو ده برضو التربو اخترته يبقى نفس اللون، نفس اللون بتاع المطبخ، اللون الخشب اللي هو البني والبيج. الدرج الاولاني هحط فيه مثلا وحدة معالق كده، تمام، واللي هي مضرب السلك مثلا، مضرب النسكافيه. الوحدة التانية منظمة فيه السكاكين والمغارف والحاجات دي. الوحدة التالتة مثلا خزين. الوحدة الرابعة مثلا برضو حاجات للمطبخ او مناديل او اي حاجة من دي. ودي فوط مطبخ صغيرة، ودي شكل كرتوني كده لبابا نويل، حاجة كده زيادة يعني. ودي وحدة اضاءة صغيرة. التصميم بتاع المطبخ ده مهندس ديكور هو اللي عمله، عشان نستغل مساحة المطبخ. اللي شايفين المطبخ كان في يعني هو كان لغاية هنا الحز دوت اللي هو بتاع ده، الحز بتاع الطرقة. هنا كان المطبخ يعني مثلا الرخامة دي كان هنا في حيطة، في الحتة دي كان في حيطة، فطبعا الحيطة دي كلها اتهدت، تمام، عشان نستفاد من المساحة. ما يعني المطبخ كان هيبقى صغير جدا. وممكن يتعمل من فوق هنا فوق الرخامة دي وحدة تانية، وحدة ظرف، او ممكن يتعمل هنا في الطرقة وحدة ظرف. بس انا حبيت ان هو يعني هو كده واخد حاجاتي، وانا عن نفسي استغنيت عن حاجات كتير جدا عشان ما بحبش الحاجات الزحمة في المطبخ. يعني مش لازم يبقى الواحد معاه اربع اطقم حلال، اربع اطقم من كل حاجة. يعني الواحد يعني المفروض يعني يحط في مطبخه الحاجات اللي هو بيستخدمها. كتر الحاجة بتعمل كركبة، ما بتبقاش لطيفة. هي هنا يعني حاجات بسيطة جدا. واخترنا الرخامة تبقى اللي هو اللون البني برضو او الكاكاوي، اللي هو لايق على الخشب ولايق على السيراميك بتاع المطبخ. ودي الطرقة، وده كان الشكل النهائي وفكرة من افكار ازاي نستغل المطبخ الصغير بان احنا نعمله مطبخ امريكاني، سواء هنفتح الامريكاني دوت على الريسبشن او على الطرقة او على غرفة المعيشة. ودي كانت جولة في مطبخي، اتمنى ينال اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.